اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ والتلميذات في مقطع آخر من سلسلة فروض مادة علوم الحياة والأرض لمستوى جدع مشترك علوم خيار فرنسية أو مسلك دولي. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم عندنا واحد الفرض اللي كيخص الدرس الثاني واللي هو لي فاكتور إضافيك، العوامل التربوية. ديجا راه خدمت بزاف ديال الفروض، بزاف ديال الانواع ديال التمارين، لا سواء ديال الحفظ ولا سواء ديال الفهم، وهاني كنحاول نكثر ما امكن الفروض باش تكون عندكم واحد الاستفاضه في الفروض، وتكونوا خدمتوا بزاف ديال الانواع ديال التمارين. قلب غير في القناه، دخل غير البلاي ليست، راه غتلقى بزاف ديال الفروض والشرح ديال الدرس كامل بالتفصيل، وغتلقى كذلك الملخص ديال الدرس. ونبداو على بركه الله. إذا بسم الله غنبداو مع الجزء الأول كيديما، واللي هو الجزء ديال لا غونستيتيسيون دي كونيسونس، اللي كنا قلنا هو جزء ديال استرداد المعارف، وهو جزء خاص بأسئلة ديال الحفظ. السؤال الأول: définir les termes suivants. عرف المصطلحات التالية. المصطلح الأول اللي عندنا واللي هو لا structure du sol، واللي هو بنية التربة. الوغ كنا هضرنا على لا structure du sol اللي قلنا بلي هي بنية التربة، وعطيناها كتعريف بلي هي la façon dont les particules de sable, de limon et d'argile sont disposées les unes par rapport aux autres. قلنا بلي هي الطريقة باش المكونات ديال التربة كيتجمعوا ليا مع بعضياتهم، الطين والطمي إلى آخره والرمل كيتجمعوا ليا مع بعضياتهم في التربة، كيفاش كيكونوا موزعين ليا في التربة. وقلنا عندنا ثلاثة ديال الأنواع ديال لي ستركتور دو سول. أول وحدة اللي هي لا ستركتور غلوميرولار، ولا سمينا كذلك لا ستركتور غروملوز، لا ستركتور بارتيكولار، ولا ستركتور كومباكت. المصطلح الثاني اللي عندنا واللي هو لا تكستور دو سول، اللي هي قوام التربة، كنسميوها كذلك لا غرانيلومتري. الوغ انطلاقا من الاسم ديالها لا تكستور ولا لا غرانيلومتري، هي القد ديال الحبيبات ولا النسبة المئوية ديال الحبيبات اللي كتكون مكونة ليا التربة. وكنهضر على المكونات المعدنية. Alors comme définition, la texture du sol est définie par le pourcentage d'éléments minéraux présents dans le sol. Cela concerne par ordre de taille croissante l'argile ou le limon ou le sable. Alors la texture du sol ببساطة قوام التربة كنحدد النسبة المئوية ديال المكونات المعدنية اللي عندي في التربة. فاش كنقول مكونات معدنية كنقصد ثلاثة ديال الحوايج رئيسية اللي هما الطين لارجيل، لو ليمون اللي هو الطمي، ولو سابل اللي هو الرمل. كنعرفوا بلي لارجيل هو أصغر مكون ديال التربة، أصغر مكون من ناحية القد، وتابعوا لو ليمون، وتابعوا لو سابل اللي هو أكبر مكون معدني عنده أكبر قد. مفهوم؟ هذه هي لا تكستور دو سول. المصطلح الثالث واللي هو لا كاباسيتي دو ريتونسيون دو، ولا لا كاباسيتي دو ريتونسيون نو، اللي هي قدرة الاحتفاظ بالماء، القدرة ديال واحد التربة على أنها تحتفظ ليا بالماء. فاش كتصب الشتاء مثلا، شحال هي الكمية ديال الماء اللي تقدر تشدها ليا هذيك التربة وتبقى مخزنة، الماء اللي كيبقى مخزن ليا في التربة. الو ببساطة سي لو فوليوم دو دون ان سول كي نو سيكول با سو لاكسيون دو لا غرافيتي، واللي هو الكمية ديال الماء اللي تتبقى محبوسة كتبقى محبوسة في التربة وما تتهبطش ليا الفرشة المائية الباطنية تحت تأثير الجاذبية، لأنه كما كنعرفوا فاش كتصب الشتاء واحد الكمية كتبقى مخزنة في التربة، واحد الكمية كتخترق ليا التربة كتمشي للفرشة المائية الباطنية، كتمشي كتخزن لينا هذاك الماء، كيتخزن لينا في الفرشة المائية الباطنية. Alors السؤال الثاني: répondre par vrai ou faux. Le point الاقتراح الأول: le point de flétrissement correspond à l'humidité du sol en dessus de laquelle la plante ne peut plus prélever d'eau de sol. نقطة الذبول تطابق الرطوبة ولا النسبة ديال الماء اللي كتكون موجودة في التربة اللي فوق منها en dessus، فوق منها النبتة ما تقدرش أنها تمتص الماء الموجود في التربة. الوغ حنا كنا عرفنا البوان دو فليتريسمون، النقطة ديال الذبول، بلي هو أنه النبتة ما تقدرش تمتص الماء الموجود في التربة. الماء هو كاين في التربة، ولكن النبتة ما تقدرش أنها تمتص هذاك الماء. علاش؟ لأنه قلنا كيكون عندي القوة
ديال لاتراكسيون، لا فورس داتراكسيون، بلي التربة الجزيئات ديال التربة حتى هما تيجذبوا عندهم تيجروا عندهم الجزيئات ديال الماء. الوغ هنا هذا الاقتراح هذا فهو اقتراح غلط، لأنه نقطة الذبول كما كيبين لكم هنا فهو كما كتبين لنا هذه الوثيقة هذه اللي شرحنا في الدرس، فكتبين لنا باللي هو النسبة ديال الماء اللي كتكون موجودة تحت هذيك تحت هذاك الخط ديال ولا تحت هذيك النقطة ديال الذبول ماشي فوق. إذا الحرف الجملة اللي عندنا غلط هي دي المسطر عليها بالأزرق واللي هي دوسو يعني فوق، بينما غلط راه مكتوبة تما في الوثيقة فهي لو انوتيليزابل كيكون لتحت، بينما الفوق كيكون عندنا لو يوتيليزابل واللي هو النسبة ديال الماء المستعملة، بينما التحت هو النسبة ديال الماء الغير مستعملة وهو اللي تيخلي أنه يكون عندي النقطة ديال الذبول. إذا الاقتراح الأول فهو اقتراح غلط. الاقتراح الثاني اقتراح بي: La perméabilité correspond à l'aptitude d'un sol à se laisser traverser par l'eau. perméabilité النفاذية هي القدرة ديال واحد التربة أنه يخلي الماء يخترقه، أنه يخلي الماء يدوز منه. صحيح أو غلط؟ إذا صحيح، فكما كنعرفوا بلي النفاذية هي الكمية ديال الماء اللي كتخترق ليا التربة بطبيعة الحال خلال واحد المدة زمنية. إذا هذا الاختيار فهو اختيار صحيح. الاختيار سي: Les musses augmentent la capacité de rétention de l'eau dans le sol. الذبال اللي قلنا هو ليموس، اللي قلنا الذبال هو المادة العضوية اللي تم التحلل الجزئي ديالها، كيزيد لينا اوغمونت كيزيد لينا القدرة على الاحتفاظ بالماء في التربة بطبيعة الحال. إذا واحد التربة اللي كيكون فيها الذبال تكون فيها المادة العضوية اللي تم التحلل الجزئي ديالها، فراه كتكون أنها كتشد ليا الماء بكميات كبيرة. صحيح أو خطأ؟ الوغ غلط، لأنه الذبال ولا ليموس فاش كيكون موجود عندي في التربة فراه هو كيزيد ليا من النفاذية، augmente la perméabilité de l'eau du sol، كيزيد ليا النفاذية، ما كيزيدش ليا القدرة على الاحتفاظ بالماء وإنما كيزيد ليا النفاذية. الذبال فاش كيكون في واحد التربة تيساهم في أنه الكمية ديال الماء اللي كتخترق التربة كتولي كبيرة، مفهوم؟ ودونك هاد الاختيار هذا اللي عندنا هنا فهو اقتراح غلط. ندوزو لاقتراح دي. اقتراح دي ديجا هذا دا اقتراح خاص بالدرس الاول غندوزو لان ديجا شرحنا الدرس الاول، وهذا الفرد الثاني راه ما عندناش فيه الدرس الاول، عندنا فيه غير الدرس الثاني وشويه من الدرس الثالث. بالنسبه للناس اللي غيكون عندهم الدرس الثالث فراه غادي ندير بعض الفروض الخاصه بالدرس الثالث ان شاء الله. الوغ الاقتراح الاخراني: لو hygroscopique représente l'eau qui s'écoule librement dans les porosités du sol. لو hygroscopique اللي هو الماء ولا الشكل ديال الماء اللي كيبقى شاد ليا في التربة كيجروه عندهم جزيئات ديال التربة، كنا سميناه الماء المميه ولا الشكل المميه. كيمثل ليا النسبة ديال الماء ولا كيمثل ليا الشكل ديال الماء اللي كيهبط ليا بسهولة في الفجوات ديال التربة، تيهبط ليا الفرشة المائية الباطنية، يتدفق إلى باطن الأرض. فغلط. لو hygroscopique ولا كنسميو كذلك لو بيليكولار هو تيكون لاصق ليا مع لي غران دو سول، كيكون لاصق ليا مع الجزيئات ولا الحبيبات ديال التربة، تيكون لاصق ما تيكونش ليا ما تيهبطش ليا بسهولة للباطن ديال الأرض، مفهوم؟ هو آخر شكل من الأشكال ديال المياه اللي عندنا هنايا في هاد الوثيقة واللي هو لو hygroscopique. دونك هاد الاقتراح هذا فهو اقتراح غلط. ندوزو للسؤال الثالث. Le document ci-dessous montre les différentes structures du sol. الوثيقة التالية تبين مختلف بنيات التربة. La structure du sol هي بنيات التربة. الوغ عندنا ثلاثة ديال لي فيغور ثلاثة ديال الصور ولا ثلاثة ديال الأشكال. الشكل الأول فيغور 2 فيغور 3، وعندنا قالولنا في السؤال الأول déterminer la structure de chaque figure. جبد لينا ولا حدد لينا البنية ديال كل شكل. غتقول لنا البنية ديال التربة اللي عندنا في الشكل 1، البنية ديال التربة اللي عندنا في الشكل 2، والبنية ديال التربة اللي عندنا في الشكل 3. السؤال اللي 075. وعطاونا السؤال الثاني: quelle est la structure favorable à la culture. شنو هي البنية ديال التربة من بين هاد البنيات بثلاثة اللي هي مناسبة ولا ملائمة للزراعة ولا ملائمة للفلاحة
عامة مفهوم. الوغ باش نحددو لا structure du sol ديجا قلت لكم في الديفينيسيون اللي عندنا في الأول، قلت لكم باللي بنية التربة هي الطريقة اللي كيتجمعوا ليا بها ولا كيتوزعوا ليا بها المكونات ديال التربة. الوغ عندي هنا أولا مصطلح اللي هو لي لاكون فجوات، عندي l'argile plus l'humus، l'argile plus l'humus. الوغ وعندي كذلك لو سابل، لو سابل l'argile والhumus، وعندي فجوات. فجوات بطبيعة الحال قلنا كنلقى فيها الماء والهواء إتسيتيرا مفهوم. إذا هنا بما أنه عندي l'argile وكنلاحظ باللي المكونات ديال التربة عندي على شكل مجموعات، على شكل بحال الكبة مفهوم، كبة على شكل مجموعات كنسميوها على شكل دي غلوميرول، وهاد البنية هادي كنسميوها لا ستركتور غلوميرولار، البنية الكبيبية ولا البنية كتكون على شكل كبة مفهوم، البنية الكبيبية ستركتور غلوميرولار ولا غروملوز، غلوميرولار ولا غروملوز. دونك نكتبو هنا فيغور 1 ستركتور غلوميرولار ولا غريملوز. عفوا. الشكل الثاني عندنا لارجيل لو سابل لي ليمون، لاحظوا بلي السابل هو هذا، وهنا عندي لو ليمون والطمي، لو ليمون هو الطمي ولو سابل هو الرمل، وهنا عندي هذا اللي الوسط هو لارجيل اللي الحبيبات ديالو صغار. اذا كنلاحظ بلي هاد هنايا عندي لارجيل اللي خانق ليا ولا جامع ليا هاد البنية كاملة، جامع ليا هاد المكونات ديال التربة كاملين. إذا هنا عندي لارجيل كيلعب الدور ديال السيمة، جامع ليا. ما عنديش هنا، لاحظ هنا عندي فجوات، بينما هنا ما عنديش هادوك الفجوات، ما عنديش هنا لا هواء لا ماء، البلاصة من غيدوز عندي الماء والهواء ما كيناش. هاد البنية هادي كنسميها لا ستركتور كنسميها البنية المتماسكة، لا ستركتور كومباكت. دونك هنا غنكتبو ستركتور كومباكت. بينما في آخر بنية عندي كذلك لي لاكون وعندي لو سابل، هنا عندي فجوات عندي فيهم الهواء، عندي هنا الخواء، إذا هذا فهواء. هنا ما عنديش طين وما عنديش المادة العضوية، هنا عندي جزيئات مفرقين. عندي هنا هاد البنية كنلاحظ بلي هي بنية كنسميها باللغة العربية بنية مفككة، كنسميها باللغة الفرنسية ستركتور بارتيكولار، يعني كيكون عندي لي بارتيكول مفرقين، جزيئات ديال التربة مفرقين. هكا نكونوا جاوبنا على السؤال الأول. عندنا السؤال الثاني بي، كيل اي لا ستركتور فافورابل على لا كولتور، في نظركم شكون اللي هي الملائمة بين هادو بثلاثة، واش هادي ولا هادي ولا هادي؟ عفوا هما اللي مناسبة للتربة. هنا قلنا في الأول عندي فجوات كنلقى فيهم الماء وكنلقى فيهم الهواء، وكنلقى عندي ليموس اللي قلنا هو لا ماتيير اورغانيك كي بارسيالمون ديكومبوزي، اللي هو المادة العضوية اللي تم تحلل الجزئي ديالها. بينما هنا عندي لارجيل، عندي هنا ما كاين لا هواء لا ماء لا والو، هنا عندي الهواء والماء، الفجوات اللي غنلقى فيهم الهواء والماء، ولكن ما عنديش ليموس، ما عنديش المادة العضوية، ما عنديش الذبال. إذا هذه هي لا ستركتور أكثر بنية ملائمة للنمو ديال ولا الزراعة ولا الفلاحة، ولا أكثر وحدة ملائمة للنمو ديال النباتات هي لا ستركتور غلوميرولار ولا غريملوز، على حساب كل أستاذ شنو كيسميها، راه نفس التسمية، ستركتور غلوميرولار ولا غريملوز. وهكا نكونوا سالينا الإجابة على هذا السؤال هذا، على التمرين هذا عامة. الحصة الجاية غندخلوا إن شاء الله الجزء الثاني، نصح معكم الجزء الثاني اللي عليه 14 نقطة كما ديما، وراه ديجا صحت بزاف ديال الفروض، ما عليك إلا تقلب في البلاي ليست وراه غتلقى جميع الفروض مصحين إن شاء الرحمن. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.